بيك. ما بقى تلفني. شو بك؟ ما بقى تلحقيني، لاقيلي بالمكتب please. يلا جاي لعندك. هذا شكله ما بيعرف حدوده، بس انا رح احط له اياها. ليه مش عم تفهم؟ آخر الليل. بدي أعرف شو عم بيصير على المزبوط بيناتهم، شاك إنه يكون في شيء بينك وبين دوري. ليه؟ أنا يمكن حبلة. شو؟ يوميا بعد الأخبار على ال MTV.